وبينا أن عاقبة خداعهم إنما تعود عليهم، لأن المخادع يخفي، وإخفاؤهم معلوم لله، وإخفاء الله عليهم لا يمكن أن يكون معلوما له. إذن فالقوى في الخداع غير متكافئة. ثم يعقب الله بعد ذلك فيقول: وما يشعرون. وحين ينفي الله عنهم الشعور ينفي عنهم أول مراتب الإدراك، وهو الإدراك الحسي. والإدراكات أنواع: إدراكات حس، وإدراكات علم، وإدراكات عقل. أسماها إدراكات العقل لأنها تثبت لصاحبها أنه يعقل ويعلم ويشعر، وتليها إدراكات العلم لأنها تثبت لصاحبها أنه يعلم ويشعر، وثالثها إدراكات الشعور أنه يحس الأشياء أي المحسة فقط، وتلك بدايات الإدراك في البشر. فإذا ما نفي الشعور فكأنه نفي كل وسائل الإدراك. الله سبحانه وتعالى مرة في آيات يقول لا يعلمون، وفي آيات يقول لا يعقلون، وفي آيات يقول لا يشعرون. فحين تسمع كلمة لا يشعرون فاعلم أنه يصفهم بأنهم فقدوا أول مراتب الإدراك وهو الحس، فلا طمع في أن يعلموا ولا طمع في أن يعقلوا. وإذا جاء بهم في منطقة لا يعلمون أثبت لهم الإدراك الحسي، وزاد أن يعلموا ولو ما يعقل غيرهم بالتلقين. وإذا قال لا يعقلون يبقى أثبت لهم العلم والشعور، ولكن نفى عنهم التعقل، والتعقل هو استنباط الأشياء من المدركات الحسية. وقلنا إن أول مراتب الحس بالنسبة للإنسان كما قلنا السمع ثم البصر وكل وسائل الحس. ولذلك قال الله كما قلنا في حلقة سابقة: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. يبقى دي آخر مرتبة في التعقل. الحق سبحانه وتعالى حين يدعو الناس إلى أن يتركوا ما كان يعبد آباءهم ويعبد الله، مرة يقول: بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. لما يقول اتبعوا ما أنزل الله يقولوا إيه؟ كان ردهم: بل نتبع ما ألفينا أي وجدنا عليه آباءنا. فيرد الله عليهم فيقول: أولو كان آباؤهم، يقول لا يعلمون شيئا ولا يهتدون، ولا لا يعقلون شيئا ولا يهتدون؟ هنا آية لا يعقلون شيئا. لماذا؟ قال لك لأنهم قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا، بدون قصر وبدون نفي لما يأتي بعد. يمكن النهاردة كده وبكرة نتبع ما أنزل الله، لكنه حين يأتي فيقولون حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا، يعني مش عايزين زيادة. ما قالوش في الأسلوب الأول كده، ما قالوش حسبنا، إنما هنا قالوا إيه؟ حسبنا، فكأنهم أغلقوا الطريق عن الهداية تصل إلى قلوبهم. احنا اكتفينا بما كان عليه إيه؟ يبقى النفي هنا أشد ولا هناك أشد؟ النفي هنا أشد. يوم يجي يقول إيه؟ أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. يبقى إيه؟ لا يعلمون نفى التعقل، ما فيش قطع، إنما اللي منفي إيه؟ العلم. ليه؟ لأنهم بالغوا وقالوا حسبنا. ما دام بالغوا وقالوا حسبنا يبقى الرد يجي إيه؟ يجي الرد بيعقلون ولا يعلمون؟ يبقى لازم يجي الرد بيعلمون. إذا لو تتبعت القرآن لوجدت يشعرون في مقام لا يحتمل يعلمون، وإذا وجدت يعلمون فهي في مقام لا يحتمل يعقلون. فكل كلمة من كلمات القرآن عاشقة لموضوعها.
وكل موضع في القرآن جاذب لكلمته. يبقى مش ليه؟ لأن المتكلم من؟ المتكلم الله، ولذلك يضع الكلمة في الوضع الذي لا يمكن أن تؤديه كلمة أخرى، واللقطات التي توحي بها الكلمة يستنبطها العقلاء المتدبرون. ولذلك ربنا يحسنا يقول ايه؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ يتدبرون، معنى يتدبرون ايه؟ يعني لا تنظر إلى واجهة القرآن، ولكن انظر إلى المعطيات الخلفية للقرآن. القرآن له واجهة للجميع، ولكن له معطيات خلفية يعرفها المتدبرون. ولذلك سيدنا ابن مسعود يقول ايه؟ ثوروا القرآن. ثوروا القرآن يعني ايه؟ يعني اهيجوه علشان تطلعوا منه الكنوز، فرفروه كده علشان الكنوز ايه؟ تطلع. فكأن في اشياء كثيرة احنا بصدد اليهود حين يقول لهم الحق سبحانه وتعالى اتبعوا ما انزل الله، قالوا مش هنتبع الا ما انزل علينا، ولو كان اللي جاي مصدق لما ايه؟ احنا امنا بما انزل علينا. طيب يا سيدي، ما دام امنتم بما انزل عليكم قولوا لنا بالله، جاوبوا لنا على السؤال ده، فلم تقتلون انبياء الله؟ اكان مما انزل الله عليكم ان تقتلوا انبياء وقد بعثهم لكم مبشرين ومنذرين؟ هم قتلوا الانبياء وبيقولوا احنا هنؤمن بما انزل علينا. طب ما انزل عليكم افيه ان تقتلوا الانبياء؟ شوف الافهام، انما دقه الاداء بقى جاي هنا ازاي؟ فلم تقتلون انبياء الله؟ لو انه سكت على هذه ربما ظن ظان، او ربما ظنوا هم، او ربما ظن رسول الله، او ربما ظن المؤمنون مع رسول الله ان سيما هؤلاء ان يقتلوا الانبياء، فهم يشفقون ان يفعلوا ذلك برسول الله كما فعلوا بانبيائهم. تبقى المساله زلزله في ان الرسول من الممكن هم قتلوا الانبياء ولا ما قتلوش؟ اذا يمكن يجي في بالهم كده انهم برضو النبي ده يقتلوا، وقد حاولوا ولا ما حاولوش؟ حاولوا. طب والمؤمنين لما يسمعوا كده فلم تقتلون انبياء الله من قبل، الا يخافون على نبيهم ان يفكر هؤلاء في قتله؟ الا يفكر رسول الله في ان يفكروا في قتله؟ لكن انظروا بقى الى الايه الى الكلمه، مش الايه، كلمه حاسمه، قل فلم تقتلون انبياء الله من قبل. كأن المساله دي انتهينا منها خالص، يعني اقطعوا الامل في ان تفكروا في قتل محمد. ما عادتش الحكايه، ده كان زي ما احنا نقول ايه، ده الكلام ده كان زمان. شوف كلمه اللي ادانا هذا كله ايه؟ فلم تقتلون انبياء الله من قبل. كلمه من قبل هنا حسمت الموقف. بالنسبه لمين؟ بالنسبه لمحمد صلى الله عليه وسلم، وبالنسبه للمؤمنين، وبالنسبة لآمالهم في أن يقتلوا رسول الله كما فعلوا بالأنبياء السابقين، ولهم سابقة في ذلك. فتحسمها كلمة من إيه؟ من قبل. فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. إذن فكلمات القرآن كلمات موحية، كلمات معبرة. هنا يشعرون، وستأتي في آية أخرى يقول لا يعلمون، وآية ثانية هيقول فيها ثانية يشعرون. إذن المسألة مش يشعرون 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 ولا يعلمون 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 أبدا، في قلوبهم مرض. السبب في هذا إيه؟ في قلوبهم مرض، والمرض خروج أجهزة الجسم عن حد الاعتدال. كل جهاز في الجسم له حد اعتدال، ساعة يخرج عن حد اعتداله تشعر به. أنت لا تشعر بعينك أبدا إلا إذا خرجت عن حد الاعتدال وابتدأت تؤلمك، تفتكر إن لك عين. ما تفتكرش إن لك عين ما دامت في حد الاعتدال وتؤدي مهمتها، وما تفتكرش إن لك بطن أبدا إلا إذا بطنك وجعتك، وما تفتكرش إن لك كلية إلا إذا جنبك، ما تفتكرش دي خالص، ولا تفتكرش إن لك مثانة إلا إذا كنت عايز تتبول. الله. إذن فخروج جهاز من أجهزة الجسم عن حد الاعتدال هو الذي يدلك عليه. وإحنا قلنا
الدلالة عليه بالألم. قلنا كأن الألم صيحة صحية مش مرضية، تقول لك أيها الإنسان في هذا المكان عطب، الحق نفسك، لو لم يوجد الألم ربما سرقك المرض. ولذلك الأمراض اللي تيجي أولا بدون ألم أعصى الأمراض على العلاج، أعصى الأمراض على العلاج. إنما لما يجي الألم كده كأن الألم يعمل إيه؟ بيقول لك هنا، يبقى أنت ما تتألمش من الألم، افرح ساعة ما يجي لك الألم، لأنه بينبهك أولا إلى العضو الذي قد لا تعرفه. يجي مثلا يقول لك الدكتور والله ده الغده النكفيه بتاعتك هي اللي تعبانه، يمكن انت مش عارف ان الغده نكفيه خالص ولا موضوعها من الجسم ايه ابدا، ولا تعرف حاجه من ده. اذا في قلوبهم مرض. مرض القلب ايه؟ ما هو مرض القلب؟ مرض القلب، القلب ده الجسم الصنوبري ده، هو ده بيضخ الدم. صحيح هو اللي بيضخ الدم على الجسم، والدم هو اللي بيدي الحياه وبيدي الحركه وبيدي مش عارف ايه، ده في كلام الايه؟ في الكلام المادي. انما في الامور القيميه تتركز المحسات والمعقولات الى قضايا تعقد في القلب عقدا كما قلنا لا تطفو لتناقش من جديد، وبعد ذلك ما بحركه الحياه تسير على وفق هذه. والإنسان له قلب، وهو القطعة الصنوبرية دي. مكان القلب أو الحيز اللي فيه القلب ده نسميه الفؤاد، وإن كنا بنفهم إن الفؤاد هو الإيه؟ هو القلب. لا، هو مكان القلب، الحيز اللي بيشغله القلب. والقلب في فؤاده في حاجة اسمها إيه؟ الصدر. الصدر يبقى في قلب وفي إيه؟ فؤاد وفي إيه؟ صدر. ساعة مرة يجي ربنا يتحدث عن القلب في قلوبهم مرض، مش كده ولا لا؟ ويجي برضه في امرأة موسى في أم موسى يقول إيه؟ وأصبح فؤاد أم موسى فارغا. يعني إيه فؤاد أم موسى؟ ملهاش قلب خالص، ما عادش. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا، ما عادش فيها خلاص، إن كادت لتبدي به. وبعدين يقول إيه؟ لولا أن ربطنا على قلبها. وبعدين يجي ربنا سبحانه وتعالى يقول إيه؟ ألم نشرح لك صدرك؟ يبقى حيزات مختلفة، حيز فيه القلب، حيز فيه إيه؟ الفؤاد، وحيز فيه إيه؟ لما ربنا جاب شرح الصدر قال ده الشرح مش جه للقلب ولا للفؤاد، ده جه لإيه؟ للصدر كله، لأنه في سبيل البشارة، في سبيل الامتنان على رسوله إيه؟ صلى الله عليه وسلم. قلنا إيه يا سيدي؟ اللهم صل. في قلوبهم مرض، يبقى المرض خروجه عن حد الاعتدال. وما دام القلب فيه مرض، هل المراد المرض الحسي؟ ولا المراد هو الكلام في حسيات ولا في معنويات وقيم؟ في معنويات. يبقى مرضه إيه؟ يبقى خرج عن حد الاعتدال. طب ما حد الاعتدال للقلب؟ حد الاعتدال للقلب أن يكون بصدد أي عقيدة تعرض عليه فارغا منها ومن سواها، يبقى ده قلب سليم. ثم يناقش القضيتين، فأيهما يقتنع به يدخلها في قلبه. أما أن يبقي قضية فيه ثم يناقش القضية المقابلة خارجها، نقول ليس عدالة في الاستقبال. الاستقبال انك انت تخرج ايه؟ الاثنين من قلبك، ثم تعرض القضيتين وهما خارج القلب، وبعد ذلك ادخل ارجحهم حجة. لا تناقش شيئا وفي قلبك شيء اخر، بل انزع من قلبك الشيئين ثم قارنهما على السواء. ليه؟ لأن الله ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. نقول له حط دي في القلب ده وخد دي في القلب ده، هو قلب واحد، والقلب الواحد حيز واحد، والحيز الواحد لا تداخل فيه لمظروفين أبدا، بل فيه مظروف واحد. يبقى إن كنت ستأخذ في قلبك قضية ثم تأتي لتستقبل القضية الأخرى فلن تدخل القضية الأخرى أبدا. انظروا في المحسات،
إلى الزجاجة الفارغة تضعها في الماء فترى أنها تبكبك. معنى بكبكة دي يعني إيه؟ لا يمكن أن يدخل الماء إلا إذا خرج الهواء. أبدا، ما فيش إيه، ما فيش تداخل أبدا. يبقى الأول عايز تدخل حاجة لازم تخرج الأول ما فيها، وبعدين نستقبل الاثنين وشوف أيهما إيه يدخل. فإن لم تصنع ذلك فقد جانبت الإيه؟ فقد جانبت الفطرة، وأدخل هواك شيئا واستقر فيه، وبعد ذلك تناقش الشيء بهوى وهو مستقر فيك هوى مقابله. يبقى ما ينفعش الكلام ده. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرض. أتذكرون أننا قلنا طبع الله على قلوبهم؟ ليه؟ ختم، ما هو في آية طبع وفي ختم على قلوبهم، في الاثنين كلام كويس. وليه ختم على قلوبهم؟ قال لك يا أخي بل طبع الله عليها ابتداء كده. ربنا تطوع بأنه يطبع على القلب ويختم عليه علشان اللي فيه ما يخرجش منه واللي خارج ما يدخلوش كده، ولا قال طبع عليها بكفرهم؟ يبقى هم كفروا فطبع الله، مش طبع الله فكفروا. هم كفروا فطبع عليه الله. ليه؟ لأن ربنا زي قلنا ما بيحليطش للناس، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. وقلت لكم في حلقة سابقة إن الله يقول أنا أغنى الشركاء عن الشرك. اللي يشرك معي شريك فهو له. يبقى مع السلامة الاثنين، مع السلامة الاثنين. ولذلك تجدون حتى في أعراف البشر أن البشر حين يتطاول على منهج السماء فيتدخل في أمر هو لله خاصة، يقول له الله لا تحمل هذا الأمر الذي لي بل احمل كل أمر، خذ الأمور كلها بقى أنا سبتها لك. حين يتدخلون في أرزاق الناس مثلا يقول لهم ما دمتم قد تدخلتم في أرزاق الناس خذوا كل حركة الناس على رقابكم وأنا أتخلى عنكم. ما تاخدوش مني حاجة وتسيبوا لي حاجة. اللي عايز ياخد الايه؟ ياخد الكل. ولذلك يقال من أخذ ما ليس له حمله الله ما ليس عليه. يجي يقول له اشتلها كلها بقى بعبالها. يبقى إذا طبع الله على قلوب الكفار وختمه على قلوبهم ليس ذلك ابتداء من الله. ليه؟ لأنهم كفروا فطبع الله على قلوبهم، لأن الله غني عن هذه المسألة. فإذا كان قد كفر يرحمه الله أن يكفر. ولذلك في قلوبهم مرض فزادهم الله. ما دام أنت في قلبك مرض يبقى أنا مش في حاجة إليك، هزودك إيه؟ هزود. كل ما تنزل آية وتكذب بها يزداد إيه؟ يزداد مرض. في قلوبهم مرض فزادهم الله إيه؟ فزادهم الله مرضا. ولهم عذاب أليم بما كانوا إيه؟ بما كانوا يكذبون. لأن القضية الإيمانية عندهم قضيتهم أنهم قالوا لا إله إلا الله قضية لسانية ليس لها واقع قلبي. وما دام ملهاش واقع قلبي يبقى ده كذب ولا مش كذب؟ يبقى كذب. انظروا بقى إلى كيف يكون عقاب الحق من جنس ما فعل الحق. هم يخادعون الله والذين آمنوا. وكلمة خادعة زي قاتلة زي خاصمة زي شاركة. يبقى لازم لما تشوف خاصمة يبقوا لازم فيه اثنين. خاصمة زيد ايه؟ عمرا. وخاصمة عمرو. احنا بنقول خاصمة زيد عمرا، زيد فاعل وعمرا في الواقع لا. زيد فاعل ومفعول معا وعمر فاعل، إلا أننا غلبنا الفاعلية في جانب والمفعولية. فكأن حينما نقول خاصم زيد عمرا أي وخاصم عمرو زيدا، يبقى مادة المخاصمة لازم من الايه؟ من اثنين. ساعة ما تكون مادة المخاصمة من اثنين برضو مادة ايه؟ يخادعون. يبقى خادع المنافقون الله والمؤمنين، والله والمؤمنون خادعوا مين؟ يبقى لازم كده. يبقى ده بيخادعنا وده بيخادعنا. طب احنا عرفنا الخداع من المنافقين انهم اعلنوا كلمة الايمان وابطلوا كلمة الكفر. طيب ماذا اعلن الله وماذا اعلن المؤمنون وماذا ابطل الله وماذا ابطل المؤمنون؟ نعم، اجرى عليهم احكام الاسلام في الدنيا فلهم ما للمسلمين من احكام.
ولكنهم في الآخرة في الدرك الأسفل من النار. يبقى من جنسها ولا لا؟ يبقى ما دام خدعوا كده يبقى حصل برضه ايه؟ حصل ايه؟ خداع. يبقى لكن الخداع يعود على من بالضرر، ولذلك قالش وما يخادعون الا انفسهم، قال ايه؟ وما يخدعون. يبقى بقت لوحدها دلوقتي، وما يخدعون الا ايه؟ الا انفسهم. يعني وما يخدعون برضه في قراءه وما يخادعون. ايوه، يبقى علشان المقابله المشاكله.